رانا مدينة باريس، أمام البيت تاع سي بوشوارب. 54 مليار سنتيم يا الخوا. تعرفوا 54 مليار سنتيم ولا لا؟ ما عرفوش شحال كرة تاع الحليب نقدروا نشرو بها ولا لا؟ هذا سي بوشوارب عندنا 8 شهور قلنا له يا سي بوشوارب احشم على روحك، دير la déclaration patrimoine تاعك كيما راه يقول القانون الجزائري ونفوتوا على حاجة اخرى. ما بغاش يستعرف، لا هو لا سعيداني لا شاكيب لا سلال، والله واحد ما بغى يستعرف. هذو الناس اللي ما يبغوش يستعرفوا بالقانون الجزائري، اللي ما يبغوش يستعرفوا بالدستور الجزائري، كيفاه يقدروا يسيروا البلاد ويهضروا بالاسم الدولة الجزائرية والاسم الشعب الجزائري؟ هذه والله ما فهمناها. Comment c'est possible qu'un ministre de l'Industrie puisse exercer sa fonction de ministre de l'Industrie en Algérie sans respecter la loi, sans publier sa déclaration de patrimoine؟ راكم تشوفوا صحابو جاو اليوم، هذه la police هنايا ودارو راهي هنايا، هذه هي دارو premier étage فوق القهوة باريس. السلام عليكم، واش راكم؟ ما قاعد دخلوهم الحبس. على بالي. على بالي. اللي قتلوه قتلوه، اللي بعتوه لهنا، اللي بعتوه الناس مرمدين les jeunes مساكن لهنا. هذه معاك. هذه معاك. فهمتك. ربي ان شاء الله ربي ينصرك. ابي ان شاء الله كل جميع اللي بغى الحل ان شاء الله راهم يدعيو لك، راهم يدعيو لك، راهم يدعيو لك. بارك الله. واللي راهم يستقبلوهم في العالم، في فرنسا، في امريكا، في الانجليز، في الالمان، في روسيا. هذو الناس كيما سي سلال وسي بوشوارب هما راهم يقبضوا الطيارات تاع الدولة الجزائرية ويتلاقاو مع الوزارة مع الرؤساء في العالم. السلام عليكم يا استاذ، مرحبا بك. C'est pour mec qui a tout fait et c'est pas donné à tout le monde. هما يخافوا، عندهم la double nationalité parce que يخافوا يهربوا، وانت tu as laissé ta nationalité pour défendre هذا الشعب et c'est ça المجاهد تاع هذا le actuel quoi. وبارك الله فيكم وتحيا رشيد. تحيا الجزائر، بارك يبارك فيك خويا، يعطيك الصحة. De couper le peuple algérien en mille morceaux. يا سي ويحيى كيفاه؟ جاوبنا، كيفاه تقسمت الشعب الجزائري على زوج؟ نسيت باللي 90% تاع الميزانية تاع ال FLN في الوقت الثورة جاو من الجزائريين اللي كانوا ساكنين هنايا في فرنسا. علاه درت هذه الضربة؟ علاه؟ علاه خليت خونا محمد تمام تيبوت كالكلب حاشاكم في الحبس في الجزائر؟ كيفاه نتوما مسلمين ولا واش تكونوا؟ كيفاه خليتوه يموت كي شفتوه مريض؟ على ما جبتوش لفرنسا كيما الرئيس تاعنا؟ لو كان ما تقدروش تداووه في الجزائر علاه خليتوه يموت مسكين كالكلب حاشاكم؟ تعرفوا علاه؟ عندها الغاز تاع عين صالح. L'Angleterre possède la majorité du gaz à Ain Salah. Et c'est la raison pour laquelle l'Angleterre n'a pas défendu Mohamed Tamalt. C'est وعلى بالكمش علاه فرنسا ما قالت والو؟ Parce que عندها 65% تاع الغاز طبيعي تاع ولاية أدرار، هذا 20% تاع الغاز طبيعي في ولاية إليزي. يا سكان إليزي، يا سكان أدرار، أفطنوا شوية. Donc je vous donne rendez-vous إن شاء الله غدوة إن شاء الله الحد à 3h à 15h، الساعة 3 إن شاء الله، au 21 quai Montebello، métro Saint-Michel، devant l'appartement تاع 54 مليار سنتيم تاع سي بوشوارب، هو الوزير الصناعة تاع الجزائر.